يا ريتنا ما اتخلقنا، يا ريتنا لما اتخلقنا عرفنا احنا اتخلقنا ليه، يا ريتنا لما اتخلقنا وعرفنا احنا اتخلقنا ليه عملنا باللي عرفناه، يا ريتنا لما اتخلقنا وعرفنا احنا اتخلقنا ليه وعملنا باللي عرفناه أخلصنا في عملنا. ده كان الكلام اللي سمعه سيدنا سليمان عليه السلام وهو ماشي مع جماعة من قومه من 4 عصافير واقفين على غصن شجرة. أول عصفور قال يا ليت الخلق ما خلقوا، تاني عصفور رد عليه وقال يا ليتهم لما خلقوا علموا لماذا خلقوا، تالت عصفور رد عليهم وقال يا ليتهم لما علموا عملوا، رابع عصفور والأخير رد عليهم وقال يا ليتهم لما عملوا أخلصوا في عملهم. غريبة قوي، العصافير عندهم حكمة وصنفوا أنواع البشر. أول عصفور قال يعني هو مشفق علينا من حال بنو آدم اللي هو شايفه، فبيتمنى إن كان ابن آدم ما يتخلقش، فهنعمل إيه؟ قدرنا إن احنا نتخلق والحمد لله، حصل واللي كان. أما تاني عصفور بقى ده أمره غريب قوي، بيقول لي يا ليتهم لما خلقوا علموا لماذا خلقوا. ده غريب قوي، هو مش عارف ان احنا عارفين احنا اتخلقنا ليه. ده انت لو سألت عيل صغير انت مخلوق ليه هيقولك عشان اعبد ربنا، ما هو ربنا قال لنا كده وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، مش عشان يلعبوا. اما بقى تالت عصفور فده برضو حاله غريب قوي، يا ليتهم لما علموا عملوا. طب ما احنا عارفين اتخلقنا ليه والحمد لله بنعبد ربنا بنعمل اللي علينا، يعني هنعمل ايه اكتر من كده. اما بقى رابع عصفور فده غريب قوي، هو عرفه ان احنا مش مخلصين، يعني هو دخل في نيتنا. غريبة جدا. هي دي اصناف البشر، واحد مش عارف هو اتخلق ليه، غفلان عايش حياته كده وهو مش عارف هو اتولد ليه ولا هيموت امتى ولا عايش ليه ولا ايه اللي المفروض يعمله. اما بقى النوع التاني من البشر هو اللي عارف هو اتخلق ليه لكن ما بيعملش. طب ليه؟ غرقان في المعاصي والذنوب، غرقان في الشهوات واستجابته للشيطان وللنفس الأمارة بالسوء. أما بقى تالت نوع فهو اللي يعني عارف اتخلق ليه وبيعمل لكنه ما عندوش إخلاص، بيعمل عشان الناس، بيعمل عشان الناس تعرف انه متصدق وانه بيزكي وانه بيصلي وانه يعني كل هدفه هو الناس. وسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم حذرنا بالشرك الخفي الرياء، ان انا اعمل عشان الناس، وقال لنا ان هيروح يوم القيامه هيجي الراجل باعمال مثل الجبال، تصدق وانفق وساعد الناس وصلى وصام، لكن كل ده هيبقى ايه؟ هيبقى هباء وكانه ملوش وجود، لانه صليت حتى يقال انك مصلي، وقد قيل انفقت حتى يقال انك من المتصدقين، وقد قيل خلاص مالكش حاجه في الاخره. فيا ريت ان احنا نتعلم من حكمة العصافير ويبقى عندنا اخلاص، يعني ان شاء الله ربنا ينعم علينا كده ويتوب علينا من الغفلة ويتوب علينا من المعاصي ويهدينا ويعيننا على عمل الصالحات ويرزقنا الاخلاص في العمل.